بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مرحبا بكم البنات، نرحب بكل المشتركين الجدد والقدم. القدم نقول لكم اهلا وسهلا، وجدد نقول لهم قبل ما تشوفوا la vidéo ما تنساوش الاشتراك وتفعيل الجرس باش يلحقكم كل جديد. كما راكم تشوفوا اليوم جبت لكم هذا البطاطا القصبيه، وكاين اللي يقولها البطاطا بطاطا ترفس. المشكل تاعها فقط هي تجي بنينه تهبل، بصح المشكل في التقشير شوية صعيبة وتعيي. كما راكم تشوفوا لازم نقوها مليح مليح، لازم نقوها مليح مليح ومن بعد نغسلوها ونكملوا الوصفة مع بعض. بنه صدقوني تجي رائعة. بعد ما نقو البطاطا القصبيه ولا بطاطا الترفاس، دركا ندوزنوها. هنا نحكموا المرميطه تاعنا ولا الطنجره ولا اللي راح طيبي فيها، ديري فيها الزيت قيس زوج مغارف ولا ثلاثة. سمحوا لي راني مريضه شوية. كما قلت لكم المرميطه تاعكم ديروا فيها شوية نتاع الزيت وتحكمي شوية تاع ثوم، خاطر راح نخدموه بالدرسه ماشي بالبصل. نحكموا شوية تاع ثوم ندرسوه كما راكم تشوفوا دركا في الصورة. نديروا الثوم تاعنا ديك الدرسه، نديروا شوية تاع كركم، هذه هي الدرسه، شوية كركم، راس الحانوت والثوم والملح bien sûr. نحكموا ندرسوه في المهراس ولا شي عندك، ولا حتى في ال hachoir تقدري ديري هذوك ال hachoir هذوك اللي يجوا صغار، هي من افضل المهراس. من بعد نقلوها شوية، نديروا ال morceau تاع الدجاج غير شوية parce que هي تجي بنينه. نقلو نخلو الدجاج تاعنا يتقلى. هي هذه البطاطا القصبيه ما يجيش ال goût تاعها كيما البطاطا normale، عندها goût spécial بصح تجي بنينه. هنا نحكمو قيس باش نمرقو، نديرو شوية باش من ذاك الثوم ما يتحركش، نديرو غير فنيجيل هكا ونخلوه يتقلى حتى يتقلى لنا مليح. من بعد ما يتقلى نجيبو زوج حبات ولا حبه تاع حبه كبيرة تاع طماطم حب، نسكرفشوها في الكرفاش ونديروها تتقلى. نخلو كل شيء يتقلى، نديرو الملح هنايا، يعني شغل كي وليت ندير في الدرسه درت غير شوية، خفت لا تجيني مالحة. وهنا راني زدت دوكا نمرقو بعد ما تقلى لنا الدجاج، نمرقو بالماء سخون bien sûr. القيس اللي طيب فيها البطاطا، وما تجيش كيما البطاطا ذيك البطاطا normale، تجي شوية قاسي عليها، على بها ديري حسابك. هاي البطاطا تاعنا بعد ما نقيتها كيما راكم تشوفوا، الله الله. دركا نقطعها دوائر رونديلات. دوك نكمل هذه الكمية ونرجع لكم. ومن بعد نرمو البطاطا تاعنا في هذيك لاصوص بعد ما غليت. حنا كاين اللي بغى يدير طماطم مصبره تقدري ديري، بصح انا بغيتها شغل غير بالطماطم تاع الحب، كرفشتها ودرتها. شوفوا جات لاصوص تاعها حميمره الله الله. نخلو كل شيء يطيب، قلت لكم هي تدي شوية الوقت، نخلوها تطيب في غرضها تتجمر. وهاي النتيجة كما راكم تشوفوا جات بنينه بنينه. في الاخير تهلاو في رواحكم، ما تنساوش تفعيل الجرس، والى اللقاء.